السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير. اليوم جبنا لكم شي حاجة جديده، شي حاجة روعه، مساحة كبيرة 5000 متر على الكودرون، خارجه على بن سليمان تقريبا بواحد 7 كيلومتر، 3 زيايده. نتوما كيف كتشوفوا la façade ديالها جات على الكودرون. ها ال chantier شو كيداير كبير، كودرون كبير، واحد الفيرما الصراحة اللي روعه بالغرس وبالجرده والمسائل ديالها كاملة. هانتوما كيف كتشوفوا ها الدخلة ديالها، الزيتون، الحامض، جميع انواع ديال الشجر فيها، الخضرة يعني الخرشف، مطيشه، كلشي الماء موجود هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا ها هي الدار كبيرة، مبنية فيها 100 مبنية فيها 200 متر، 200 متر titre foncier. كنذكر المساحة ديال الارض نص قطار بالضبط 4900 و 4910، وبالضبط هي المساحة ديالها. نتوما كيف كتشوفوا ها هو الغرس هذا ديال على حساب الطوموبيل. ها هي الدار، ها هي. نتوما كيف كتشوفوا الداريه تبارك الله، الشجر فيها جميع انواع ديال الشجر، جميع انواع ديال الشجر فيها، البرق، عقد التفاح، الشهديه، مخدومة مزيان. كاينين هنا الناس كيقابلوها بال goutte à goutte، système goutte à goutte، عندها كلشي ديال المسائل ديالها. هانتوما كيف كتشوفوا ها الشجر. حنا جينا في هاد الوقيته، يعني راكم عارفين الشجر الاغلبية ديالو ماشي الوقيته ديال الغلة، كاين شي زيتون راه كاينين الناس دابا تيجنيو فيه دابا حاليا. هذا الحامض هانتوما كيف كتشوفوا، شوف تبارك الله الدنيا كي دايرة بال gazon، يعني باش كتعرفوا راه المنطقة زوينة، وجاتنا الحمد لله مع فصل الشتاء وامطار الخير، وان شاء الله دابا كل يعني العروبية الجو كيولي فيها زوين، يعني شي واحد الجو كي داير فيها يعني زوين. هانشوف شو الشجر، ها السفرجل، الليمون، الحامض، البرقوق، الشهديه، جميع الانواع ديالها. الدار كبيرة، الدار كبيرة، يعني الدار كنقول لك المساحة ديالها 200 متر، مصلوحه مزيان، واحد الصلاح اللي روعه. هانتوما كيف كتشوفوا، كنذكر المساحة 4910، يعني تقريبا نص قطار. نتوما كيف كتشوفوا مجهزة بال clima، دار يعني ديال جي وسكن، ما تصلح حتى شي حاجة، يعني حتى شي حاجة ما تصلح. هذا مديوري على قبل الدجاج ولا ضروري يعني شي حاجة ديال الدجاج. وهذا مساحة تبارك الله كبيرة، كلها بال gazon، كلها بال gazon، الماء موجود، يعني الماء موجود، يعني لدرجة ان التراب رطاب يعني كتحس به. هنا تبارك الله كيف كتشوفوا هذاك الخيش اللي كتشوفوا فيه راه ديال هذا الخيش اللي كتشوفوا فيه راه ديال الزيتون. ها نتوما تبارك الله هذا ماندالين ديال هذا العام، ها هو، حنا غا كاع نذوقوا منه، نذوقوا منه. ها هو ماندالين ديال هذا العام، شو تبارك الله، ها هو باقوق الشهديه، يعني هادشي ماشي وقته دابا. ها هو هذا يعني الماندالين ديال هذا العام هو اللي عاطي الغلة ديالو مزيان. هنا كيف كتشوفوا هنايا راه كاين هنايا الزيتون، الزيتون هذا راه هو الشجر تبارك الله. هذا ها هي الغلة ديال الزيتون، راه كاينه في هاد الخنشات هادو، راه هما الناس كاينين هنايا كيجنيو الغلة ديال هاد العام. ها اللويزه راه هي الشيبة حتى هي كاينه، كلشي كاين. هانتوما كيف كتشوفوا الزيتون تبارك الله، هذا ها هو راه الشجر. هانتوما كيف كتشوفوا راه ما بقاش الزيتون، ها الزيتون الحمد لله هو داروه هنايا في الخنشات. ها هو مجهزة بال goutte à goutte، يعني روعه. هانتوما غادي نوريكم حنا كاع تبارك الله الغلة ديال الزيتون ديال هاد العام. هانتوما هنا كاين هاد البلاصة دايرة على حساب الخضرة، مطيشه، فلفله، شي حاجة ديال الخضرة. هانتوما تبارك الله، هانتوما هادي الغلة ديال هاد الفيرما هادي اللي صورت لكم، ها هي هادي titre foncier. كنذكر titre foncier بوحدها، يعني وريقاتها ناضيين. دابا غادي نطلعوا الفوق باش غادي نوريكم واحد الاطلاله من الفوق. غادي نوريكم واحد الاطلاله ديالها من الفوق. هادي la fosse septique، ها الدروج ديالها. طلعوا نشوفوا من الفوق، تشوفوا المنطقة كاملة. وشكرا كاع الناس اللي كيتابعونا واشتركوا في القناة، فضلا وليس امرا. هانتوما كيف كتشوفوا الكودرون، يعني الناس ما كتبغيش تدخل في ال piste. هنايا ها السطح ديالها، ها شوف تبارك الله قداش، شوف تبارك الله قداش مساحة كبيرة كبيرة. هذه ديال ال cheminée، فيها cheminée ها هي، وفيها هذا البيت هذا ديال السطح دايرو، ها هو. منطقة روعة، نتوما كيف كتشوفوها روعة منسق. الناس اللي كيبغيو السكن بزاف كيسولوني على يعني واش حداها السكان. هانتوما كتشوفوا حداها السكان.